السلام عليكم خوتي خواتاتي، تبارك الله عليكم ومرحبا بكم معايا في هذه الوصفه. هذه رانا حتى بديتها، عاد درت معكم الفيديو على حسب ايش. هذه الوصفه هذه غادي نبريباراوها المناعه، نقص في المناعه. كل اللي عنده نقص في المناعه، هذه راه فيتامين سي. كان عندنا 4 ديال الليمونات حامضات، 4 ديال الليمونات حامضات كنقطعوهم بهذه الطريقه هذه رقيقين. وراكم عارفين الليمون الفائده ديالو شنو هي. هانتوما كتشوفوا انا هنا قطعت هاد 4 ديال الحامضات. هاد 4 ديال الحامضات غادي يعطيونا الكميه ديال 5 لتر ديال الماء. هانتوما هما 4 ديال الحامضات قطعتهم رقاق، حيت انا ديما عندي الحامض في الثلاجه وبزايد. هذا الماء ديال الحامض. دابا عندنا هنايا 4 ديال الحامضات، وغادي ندير عليهم نضيف عليهم 2 لتر ديال الماء طايب، وغنشعل البوطه. 2 لتر. ديما انا عندي الماء طايب في الغلايه ديال الضو. هانتوما 2 لتر ديال الماء طايب، حيت هذا ما هز لي 2 لتر. وغادي نضيفوا عليه طرف ديال صغيور ديال يازير. يازير اللي جبت دابا عاد وخرج ومشيت جبتو. انا عندي يازير، ماشي ما عنديش يازير، ولكني عندي يازير يابس. اللي عنده يازير يابس يديرو، واللي عنده يازير خضر يديرو. قلت انا نمشي نجيب يازير خضر، حيت حنا عندنا موجود هنايا في هذه المنطقه فين ساكنه انا. هانتوما كتشوفوا، ها هو يازير مكتوبه عليه، ها هو يازير في القرعه يابس. ونتمنى على الله خواتاتي كلهم اللي متابعين معايا في القناه ديالي يكونوا كيستافدوا مني في هاد الوصفات اللي كندير معاهم. وكنديرهم انايا هادو راه كنديرهم في البيت ديالي، ماشي غنقسم لكم بالله ولا نبقى نحلف لكم، ولا على حسب كنبين لكم شنو كنستعمل انا في داري. انا يازير ما تيخطانيش، حيت حدايا قريب وديما عندي الجديد. ديما واخا غادي نقول لكم ما غاديش تثقوا بيا. ها هو هانتوما تبارك الله كنجيبو وكنديرو في هاد الدره هادي هكا على ما كيبس، وكنحطو ونديرو في القرعه. هانتوما كتشوفوا يازير، ويازير راكم عارفين النتيجه ديالو، وبحثوا عليه وشوفوا. يازير هو 2 لتر ديال الماء، 4 الحامضات، يازير خضر ولا يابس، و2 لتر ديال الماء. انا كنختصر الماء سخون، علاش؟ باش دغيا كتغلي ليا الطاوه، باش ما كنتعطلش، وهو ديما الماء سخون مزيان. الماء سخون مزيان. وانا بغيت نعطيكم هادشي اللي كندير في البيت ديالي كله، باش نتوما تستافدوا معايا في البيوت ديالكم، وصحي ليكم ولولادكم. وراه يحيد الميكروب من الذات. يازير راكم عارفينه كيصفي البوله اللي فيها الحريق ديال الوجع ديال البوله، الوجع ديال الظهر. هو راه مزيان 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 بزاف، ولكن نتوما ما كديوهاش في هادشي. هادشي كنظن ما تكونوش كتهتموا به كي كنهتم به انايا. انا بالعكس، انا واخا كنكون غاديه في اي منطقه خارج المدينه وكتبان ليا شي عشبه، ما نقدرش نمشي وما نقطعش منها. اي عشبه كيما بغا يكون نوعها وكنعرفها غادي تصلح لي وغادي نجيبها لداري، كنجيبها. هانتوما تبارك الله، هذا اللي عجب دابا عاد في هذا الفيديو هذا. هانتوما واخا في الفيديو الاخر اللي درت لكم
ها نتوما تبارك الله، ها هي الربطه فين ربطتها نتوما كتشوفوها من جميع العشوب. ودابا غادي نخلي الطويوه ديالي طيب على خاطرها بالليمون الحامض، 4 الليمونات، 2 يطرو د الماء، شويه ديال اليازير، وغادي نخليوه يغلي مزيان، يغلي يطيب لنا الليمون الحامض بالقشره ديالو، ماشي نديرو غير الحامض بالقشره ديالو كي الطريقه اللي درت انا. ومنين غادي يطيب هذا الحامض هذا غادي نطحنو، غنحيد داك الطرف ديال اليازير وهذا غادي نطحنو مزيان. ومنين غادي نطحنو غادي نصفيه في الصفايه، غنصفيه في الصفايه. وهاد 2 يطرو غنولي نزيد عليها 2 يطرو ديال الماء ونخليها تغلي. وداك الساعات السكر غادي ندير 5 يطرو باش ما يجينيش حلو، غندير كاس ونص حتى ل2 كيسان ديال سنيده، كاس حتى ل2 كيسان في 5 يطرو ديال الماء بالنسبه ليا انا. وبالنسبه اللي كيبغي قل من الحلاوه راه غيدير قل من الحلاوه، واللي بغى يدير كتر داك الساعات كيبقى الاختيار لكم نتوما. بالنسبه ليا انا 5 يطرو ديال الماء غندير فيها 2 كيسان ديال سنيده، و2 كيسان ما غيكونوش عامرين او كيسان كبار، غير كيسان ماشي الكاس عامر حتى للفم، الكيسان يكون فيه غير شويه. وديما ملي نجيو تعمروا اتاي بحالي انا نتوما كتشوفوها البراد ديال اتاي عندي عامر، ها هو تشوفوه ها هو خافق الليمون الحامض، كثروا في اتاي فيه شويه ديال الزعتر ويازير. اتاي انا ماشي غندير لكم قوه الوصفات، هذا عصير ولو تنسموا به غير قرعه ديال الماء، ولو تنسموا به غير قرعه ديال الماء. نكمل معاكم على حسب اتاي. اتاي راه مزيان بزاف الا درتو حبوب اتاي ديروا واحد شويه ديال الزعتر، راكم عارفين الزعتر حار، وشويه ديال يازير. كان عندكم يازير يابس راكم غديروا يازير يابس، كان خضر غديروا داك العريش ديال يازير، راه مزيان. ديروا في اتاي، ديروا في العصير، حاولوا تخدموا هاد الحوايج في هاد الوصفات انا اللي كنعطيكم. واللي ما بغاتش طيب الحامض كاع وعكزات او ما عندهاش الوقت او لا كتعمر قرعه ديال الماء، ها نتوما قرعه ديال الماء، وغتقطع الحامض طريفات صغيورين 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 وغادي تلوحهم في هاد القرعه ديال الماء، قرعه ديال الماء. وها هو حتى هو كيعطي الجهد ديالو، ولكن كل واحد وكيبغي يدير الطريقه ديالو. انا بحال دابا هكا غندير كميه ديال 5 يطرو، ما غنديرش يطرو، هذا علاش غنطيبو 5 يطرو ديال الماء. ونتمنى على الله خوتي خواتاتي هذا الفيديو هذا تكونوا استفدتوا معايا فيه، ونتمنى الشفاء العاجل لخوتي وخواتاتي كاملين، والله ينجينا وينجيكم من المضرقات، والله يبعد علينا هذا الوباء ان شاء الله الرحمن الرحيم، وما يكون غير خير للجميع.